محلات الكشري في مصر مش بتعمل كشري بس، بتعمل كمان طواجن للي عايزين بروتين اكتر في اكلهم، زي طاجن المكرونة باللحمة ده. ميزته انه موفر وطعمه حلو جدا وسهل. عشان التوفير بيزودوا على اللحمة بصل وطماطم كتير. انا هستخدم نص كيلو لحمة مفرومة، فبشرت في الكبة ربع كيلو بصل وربع كيلو طماطم، يعني قد اللحمة خضروات. بشرتها لحد ما بقت حتت صغيرة خالص كده، وممكن تبشروها انعم لو مش عايزينهم يبانوا قوي. كمان عصرت كيلو الا ربع طماطم عشان الصلصة، وصفتها. بعد كده سخنت طاسة على نار أعلى من المتوسطة، وحطيت فيها نص كيلو لحمة بقري مفرومة. ميزة الطاجن ده إن ممكن تستخدموا فيه أي نوع لحمة، أي قطعية وأي نسبة دهون تحبوها. فتت اللحمة من بعضها بالسباتيولا كده. مش محتاج أحط دهون عشان الدهون اللي في اللحمة كفاية للتسوية، بس لو بتحبوها دهنية أكتر ممكن تزودوا زيت أو سمنة. بعدين حطيت البصل والطماطم اللي بشرتهم، وهرست عليهم فصين توم. والطاجن ده بيكون مبهر قوي، فحطيت معلقة صغيرة ملح، ومعلقة صغيرة فلفل اسود، ومعلقة صغيرة مليانة بهارات لحمة، ونص مكعب مرقة. وعشان عايزه حراق حطيت معلقة صغيرة مليانة هريسة فلفل، بس دي اختياري. وقلبت كل حاجة في بعضها كويس جدا، وكنت بسيب اللحمة تستوي دقيقتين كده، بعد كده اقلبها واسيبها تاني واقلبها. نوع اللحمة وقطعيتها هيفرق في مدة السوا. دي بعد 10 دقايق كانت استوت. دقت عشان اتأكد انها استوت وان مش ناقصة حاجة، وشلتها من على النار. الصلصة بقى هعملها شبه بتاعة الكشري شوية. سخنت حوالي 4 معالق كبار زيت على نار هادية، وهرست فيهم فصين توم، وقلبتهم لحد ما لونهم بدأ يتغير شوية، حوالي 30 ثانية بس كده. بعدين حطيت حوالي ربع كوباية خل، وحطيت عليهم الطماطم اللي عصرتها وصفتها، عليها معلقة كبيرة معجون طماطم، والتوابل: معلقة صغيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل اسود، معلقة صغيرة كمون، ونص معلقة صغيرة سكر عشان تعادل الاسيديتي، ونص المكعب التاني بتاع المرقة. وقلبت. لو مش عايزين تستخدموا طماطم كتير قوي كده، ممكن تستخدموا نص الكمية دي بس وتزودوا النص التاني مية، وتحطوا 3 أو 4 معالق معجون طماطم. سبت الصلصة دي تغلي على نار بين الهادية والمتوسطة 5 دقايق، بعدين شلتها من على النار. كده كل حاجة جاهزة. في المحلات بيستخدموا طواجن معدن عشان عملية أكتر بالنسبة لهم، بس دي مش عندي، فاستخدمت طواجن فخار عادية مش هتفرق. قسمت كمية اللحمة على الأربع طواجن دول. العدد تقدروا تتحكموا فيه براحتكم على حسب حجم الطاجن والكمية اللي حابين تحطوها على كل طاجن. بعد ما حطيت اللحمة في الطاجن سويتها وضغطتها كويس كده علشان تبقى ماسكة نفسها فوق المكرونة. بعدين حطيت المكرونة اللي بيستخدموها في الطواجن دي هي القلم أو البني، بتتحط نية وبتستوي جوه الفرن. سرحت وأنا بحط المكرونة ومليت الطواجن للآخر. ده مش صح، لازم أسيب فراغ بسيط كده عشان المكرونة لما بتستوي بتنفش نص سنتي بس كده كفاية. بعد كده قسمت الصلصة اللي عملتها على الطواجن. لازم الصلصة تكون خفيفة خالص كده عشان دي اللي هتسوي المكرونة، لو كانت تقيلة زودوها شوية مية مغلية. محلات الكشري الطواجن عندها بغطا عشان بخار المية ما يتسربش ويسوي المكرونة كويس، بس انا ما عنديش غطا للطواجن دي للاسف، فغطيتها بفويل وقفلته عليها كويس من الجناب. حطيت الطواجن في فرن كنت مسخنه على درجة حرارة من 180 ل 200. الجلد بتاع عزل الحرارة اتقطع خالص، متهيألي دي اشارة ان انا محتاج اغير الفرن، بس دي مش قصتنا دلوقتي. الطواجن بتاخد في الفرن من ساعة الا ربع لساعة وربع حسب نوع المكرونة. كده كده اللحمة مستوية. ما تطلعوهاش قبل ما تدوقوا مكرونايه من طرف الطاجن خالص من فوق. لو الجزء ده استوى يبقى باقي الطاجن اكيد استوى. لما لقيت ان اللي دقته كان مستوي كويس طلعتهم من الفرن. الخطوة الجاية دي بقى حلوة قوي. حطيت طبق على الطاجن من فوق، وقلبت الطاجن عليه. بعدين قعدت اخبط على الطاجن من كل حتة كده عشان افك المكرونة واللحمة اللي لازقين فيه. بعدين شلت الطاجن وانا بهزه بالراحة كده عشان المكرونة تنزل من غير ما شكلها يبوظ. الحلو في الحركة دي انها بتحسسكم انكم بتعملوا مقلوبة. وبس كده. شكل الطاجن بيبقى تحفة، ولما يتقدم وهو لسه سخن كده بيبقى رهيب، وطعمه حلو جدا وسهل جدا. ممكن يكون بياخد وقت طويل، بس الوقت كله جوه الفرن وانا قاعد مش بعمل حاجة. جربوه وقولولي رأيكم. ولو لسه بتتفرجوا، شكرا جدا انكم بتتفرجوا للآخر.